العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد تتشرف بالاحتفال الحكم المحترم الشيخ مفتي أرشد الندوي حفظه الله، والحكم الثاني الشيخ مفتي نسيم أحمد القاسمي حفظه الله. تنعقد اليوم الاحتفال الختامي السنوي للنادي الأدبي المسابقة الخطابية باللغة العربية. أنا فرحت كثيرا بلقاء الضيوف المبجلين المؤطرين، وأنا سررت كثيرا بالمسابقة الخطابية باللغة العربية. فيا أيها الطلاب الأعزاء، كما أنتم تعلمون فضل اللغة العربية في القرآن والسنة وآثار السلف، وأن هذه اللغة هي لغة مقدسة. اللغة العربية لسان آدم عليه الصلاة والسلام. اللغة العربية لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللغة العربية لغة القرآن الكريم. فهذه اللغة هي لغة مقدسة، لأن الله تعالى عز وجل وأنزل القرآن الكريم على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بلسان عربي مبين، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ولا شك فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قد حث وحرض لتعلم اللغة العربية وتعليمها، حيث قال: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، وكلام أهل الجنة عربي. فينبغي على كل مسلم وعلى كل طالب خاصة أن يتعلموا ويقرأوا ويتحدثوا بها، لأنها لغة حبيبهم ومن دينهم. أيها المستمعون الكرام، ولا شك فيه أن السلف الصالحين وهم اهتموا أشد الاهتمام لتعلم اللغة العربية وتعليمها، كما قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فيا أيها الطلاب الأعزاء، أن اللغة العربية
من الدين ومعرفتها فرض وواجب، فإن فهم الكتاب والسنة فرض ولا يفهم إلا باللغة العربية. وأن فضل اللغة العربية وأهميتها ومنزلتها مما لا يخفى على أحد، وقد اختارها الله تبارك وتعالى وجعلها لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنزل بها القرآن الكريم. ونسأل الله التوفيق لتعلم اللغة العربية وتعليمها. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.